الحمد لله الذي رفع قدرنا حيث جعلنا من أمة خير الأنام، وميزنا على سائر الأمم بفضيلة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. فقال جل شأنه تنويها بفضلنا وتعظيما لقدرنا ورفعا لشأننا: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله القائل: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا رسول الله جاءنا بالنور الساطع والبرهان القاطع والسعادة التامة في الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها المسلمون، إياكم والسكوت على المنكر، فإن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر هو البنية الأعظم والقطب الأكبر في الدين، وهو مهمة الأنبياء والمرسلين، فبه بعثوا من عند الله ولأجله جاءوا، فبشروا وأنذروا وخوفوا وحذروا وقاموا بدعوتهم خير قيام، فأدوا الرسالة على وجهها الأكمل وطريقها الحق. ثم جاء العلماء من بعدهم يدعون الخلق إلى ما دعا إليه الأنبياء من التعاليم الحقة والأخلاق الكريمة والآداب السامية، امتثالا لأمر الله تعالى بقوله: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال الله تبارك وتعالى يصف المؤمنين والمؤمنات بأنهم آمرون بالمعروف ناهون عن المنكر، فقال جل شأنه: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. وقد دعا الله أقواما أهملوا هذا الواجب الكبير والأمر الخطير، فاستحقوا الطرد واللعن والمقت والغضب، كما قال تعالى: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. عباد الله، فالآيات الكريمة دالة على أن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر واجب عظيم على كل من يدين بشريعة سيد المرسلين، ولا ينبغي لمسلم أن يرى حرمات الله تنتهك وأوامره تهدر ولا يغضب لله القوي المتين. أين الشهامة الإسلامية؟ أين الحمية الدينية؟ أين الغيرة المحمدية؟ إننا نرى المنكر أمامنا ونبصره بأعيننا ونلمسه بأيدينا فنسكت عنه كأننا لا نعلم، وقد يغيب عن عقولنا وأفكارنا قول الرسول الأكرم صلى الله عليه وسلم ما رواه الإمام مسلم في صحيحه عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه،
وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. إنه لا يليق بقوم يؤمنون بالله ورسوله يدعون الإسلام أن يهملوا هذا الواجب الكبير والأمر الخطير. ألم تعلموا أن الساكت على الجريمة شريك الجاني، وأن الساكت على المنكر شريك لفاعله، وإذا نزل العقاب أصاب الصالح والطالح وعم المسيء والبريء، كما قال تعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. فاتقوا الله عباد الله، فاتقوا الله عباد الله، ولا تخشون سوى الله، وقولوا كلمة الحق دائما ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، ومجتباه من خلقه ومصطفاه من أنبيائه ورسله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستقام على سنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. وبعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى حق التقوى، وبادروا بالأعمال الصالحة فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تتفرقوا فيفرق الله بين قلوبكم. وصلوا وسلموا على أكبر البرية وخير البشرية نبينا محمد، كما أمركم الله بالصلاة والسلام عليه بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم وبارك على أحب خلقك إليك وأكرمهم لديك، سيدنا ونبينا ومولانا محمد، وعلى آله وصحبه كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن سائر الأنصار والمهاجرين، ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض عنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم احم حوضة الدين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، واغفر لموتانا وموتى المسلمين، واقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تعالى يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن
ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة